ناخذ قسط. الو تفضلي. الو، السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. الله يساعدكم دكتور. أنا عندي من قبل 24 سنة صار عندي استبراد وبقى عندي السعال. فقبل كنت شابة ومتحملة الوضعية السعال. طبعا رحت راجعت أطباء كلش هواية وفحوصات وشي، ووراها تركت الأدوية، تعبت من عندها. بس هسه عمري 54 سنة بعد صرت تعبانة من القحة، يعني مزعجة بشكل مو طبيعي، تأذيني. تجيني حملات يعني كلش شديدة. أحيانا عندي قحة طبيعية أقح عادي، بس أحيانا يصير كلش هواية بحيث دمع ينزل، العفو رشح من خشمي ينزل، بلغم الصبح عندي يطلع كلش هواية. فما أدري شنو أسوي. أريد تفاصيل الأعراض مال كامل جسمك. هو هسه هي هاي القحة اللي مأذيتني. عندي ارتفاع عني بالضغط، عندي التهاب دائما يصير بالعفو الإبرار، أتعالج وردود يرجع لي بالمثانة، التهاب إدرار مثانة، أصير زينة ويرد يرجع لي. فهسه بس أكثر شيء السعال قاعد يأذيني، يعني بعد تعبت بحيث ما أتحمله حتى يصير عندي. ستي وضحي لي بقية الأعراض حتى أفيدك، لأنه أنت من الناس المحتاجة اللي أنا أقصدهم. يعني فأخذي وقتك. ما أدري شنو أقول لكم. ما أعرف شنو عندك شيء مو طبيعي ابتداء من أعلى الرأس إلى أسفل القدم. اذكري لي. هي بلي إنه القحة وارتفاع الضغط عندي والتهاب المثانة دائما متكرر. اي والله. زين ليش متكرر؟ تشربين مي انت زين؟ كلش هوايه مع ذلك يصير عندك التهاب المثانه، معناته عندك المناعه ضعيفه. بل ما عرفت ليش ضعفت المناعه؟ اسمعيني، المناعه تضعف لانه نقص فيتامينات. ليش نقص فيتامينات؟ لانه الاكل ما ينهضم بصوره صحيحه. وانت ما ذكرتي لي ارتجاع مريئي وبطنك والاكل ما ينهضم وعندك حموضه وحراره بالصدر وعندك انفاخ وغازات. اسمعيني، تصير عندي غازات، بس العفو من اكل يعني ماكو ورا 3-4 ساعات العفو يطلع من اوعائي. يعني مو انه دائما مثلا زوجي يقول لي كون يبقاش كم ساعه بمعدتك شو انت منا اكلت منا رحتي فرغتي العفو شنو الدجاجه انت. هذا قولون عصب. اسمعيني. نعم ستي ركزي وياي حتى افيدك. اي نعم تفضلوا. هذا قولون عصبي عندك، تاكلين منه تروحين الحمام، هاي قولون عصبي. قولون العصبي يجي من التوتر النفسي اللي انت مؤسست له. التوتر النفسي يجي، وهذا التوتر النفسي يوقف الجهاز الهضمي كله بما فيها المعدة، والمعدة تبيت الداء. فصار عندك التهاب المثانة المتكرر لأنه نقص فيتامينات، لأنه الأكل ما ينهضم. شلون أسستي للتوتر النفسي؟ هسه إذا أقول لك شنو تاكلين، مركزة على الحلويات والنشويات والخبز والثريد صح؟ يعني تقريبا إيه. طيب خضروات مقلبيها وبقية الشغلات راح تطلعين فيديو العناية بالبكتيريا النافعة حتى تشوفين نفسك انت مؤسسة بالاكل هذا الحالة مالتك السعال اللي صار له 24 سنة. اي والله. هسه راح افهمك. بلي. زين، النقطة الأخرى، أنت تريدين تخلقين الدنيا مثل ما أنت تريدين، مو مثل ما الله خالقها. هاي ترفع التوتر عندك. إيه؟ لأن هذا مو زين، هذا مو زين، هذا مو زين. ننسى أنه إحنا هذا المو زين والزين كله الله خالقه، لازم نتقبله بهالبساطة. زين، هذا شيء يسوي؟ هذا الشيء يستلم العقل الباطني. كل مرة نشرح يستلم العقل الباطني أنه تهديد خارجي. التهديد الخارجي تحتاجين العضلات للهرب أو المقاومة. فبالنتيجة شي يصير؟ الجسم يشيل الدم في معظمه يخليه داخل العضلات، يصير شحيح بكل أنحاء الجسم بما فيها المعدة وجدارها.
تصير عندك الدم قليل بجدار المعدة، ما ينفرز حامض المعدة، يصير قليل. حامض المعدة الضعيف يصعد للمريء. بالليل من تنسدحين تنامين يصعد للبلعوم، من البلعوم ينزل للحنجرة ومن ثم للقصبات، لأنه حامض المعدة مو مكانه بالرئتين. المعدة عندها مناعة ضد جدار المعدة، عندها مناعة ضد حامض المعدة القوي، مثل مية النار، تيزاب احنا نسميه بالعراق، يذوب اللحم. الله أكبر. الله أكبر. لأنه جدار المعدة يحتوي بكربونات الصوديوم يعادل حامض المعدة، بس حامض المعدة من يطلع خارج المعدة بأي مكان آخر يسبب كوارث. هذا اللي حاصل عندك. احتمال كبير يصير عندك تليف ترى مستقبلا، وراح تحليها بأشياء بسيطة، هي تمرين تنفس، تعتنين بالبكتيريا النافعة اللي تعطيك هرمون السعادة بمقدار 90%، فينخفض عندك التوتر بالأكل وتمرين تنفس والتقبل اللي ذكرناه، وتاخذين الفيتامينات والمكملات الغذائية مال الارتجاع المريئي. أيام معدودات راح يختفي السعال. ربما إذا صار عندك كان عندك مزمن ياخذ له فترة، يجوز أسابيع. وضحت؟ شنو النوع الفيتامينات اللي يكون استعملها؟ كلها موجودة بالفيديوهات، يراد لك سعي. يلا. بل رحم الله والديك. وحالتك ترى أبسط ما يكون، أبسط من البساطة. عرفتي؟ إذا طبقتي 100%. نعم. مسموح لي استعمل خل التفاح؟ نعم أساسي، مو مسموح لك. يلا مع السلامة. مع السلامة، شكرا جزيلا.